انت متخيل ان 14,000 موظف خسروا شغلهم في امازون في يوم وليله وهيضطروا يبداوا من الصفر تاني ولا كأن عندهم سنين خبره؟ ليه؟ ده لان الاي اي دخل في الموضوع. خليني احكي لك قصه. من كام يوم امازون اعلنت انها هتستغنى عن 14,000 موظف اداري، مش علشان خسرت ولا علشان عندها ازمه ماليه، لا، ده علشان الشركه قررت تعتمد اكتر على الاي اي وتقلل الوظائف الروتينيه اللي الاي اي يقدر يعملها مكان البشر. زيها برضو شركه سيلز فورس، واحده من اكبر شركات التكنولوجي في العالم، استغنت عن 4,000 موظف خدمه عملاء وبدلتهم باي اي ايجنت. والمدير التنفيذي بنفسه قال دلوقتي حوالي 50% من المحادثات اللي بتتم مع العملاء بيرد عليها الاي اي مش بشر. طب ده معناه ايه؟ ان اللي مش بيطور نفسه وبيتعلم اي اي هيجي عليه يوم ويتفاجئ انه بره اللعبه. بس في الحقيقه الموضوع مش كله خوف، لان في نفس اللحظه اللي الناس فيها بتتفصل بسبب الاي اي، في بيزنس مودلز وشركات بتقوم على الاي اي، وفي ناس بتعرف تستخدمه وتبني شغلها عليه وبتكبر اسرع من اي وقت فات. علشان كده في ماشين فاي احنا عملنا ورشه اسمها اي اي فور اول، هتتعلم فيها خطوه بخطوه ازاي تستخدم الاي اي تولز ايا كان انت شغال ايه، هيفيدك في شغلك. يعني بدل ما الاي اي ياخد مكانك هنتعلمه ويبقى تول معانا. اللي بيحصل في امازون وسيلز فورس مجرد بدايه، بس الفرق الحقيقي هيبقى ما بين اللي خاف من التغيير واللي بدا يتعلم ويتاقلم معاه. احجز مكانك في ورشه الاي اي فور اول دلوقتي وخليك سابق بخطوه، وما تخليش الاي اي يستبدلك.